زيد لتحت لتحت. اسمع بيدرو، راك sûr باللي هنايا؟ انا ما رانيش حاب نحفر باش نحفر بيدرو. يا معمر، وعلاه جبت انا من راسي؟ يعني تبع ال plan، ها ال plan ما يكذبش. احفر احفر. انا نحفر، بصح لو كان خالتي مريم ولا عمي الجمعية يزعفوا، شوف هاي لك غير قول لهم انت انا قلت لك انا نحفر. جمعي وشي هذا؟ Normalement ننسيك مريم، يا اخي بيدرو خوك ولا خويا؟ هاو خوك ويحفر في الصاله. من حفر حفرة لأخيه وقع فيها. لنسيبه لنسيبه. يا اختي. بدر الدين، واش راك دير هنا؟ واش كاين؟ واش كاين؟ واش كاين؟ واش ما كاين حتى اللي كاين. وعلاه واش كاين؟ نقول لك حاجة يا بيدرو، ما نسمحلكش باش تحفر في الصالون تاع داري. هيا باستا الجمعية، احكم قدرك. الدار اللي راك ساكن فيها يسموها داري انا، ولا راك تمعني على الحفرة هذه دوك نبوشيها ونرجعها كيما كان. يعطيك الصحة معمر، الله يبارك. تسمى كنت تدخل لينا من الباب بالقنا والشان، دوك تسمى راك دير في حفره، بالك ان شاء الله راك معول تريد تدخل لينا من تحت الارض من الفوق معمر. لا يا عمي بيدرو، يا بيدرو، يا بيدرو، واقيلا درتي كاع بعينك ماشي بالعانيه، واقيلا قصتي وتهزيكو. كيما يقولوا في الاخبار قنوات صرف المياه. استنى تشوف. بنين بيدرو. Mamma mia خويا معمر، هذا ماشي زيكو. أنا متأكد الدليل العلمي باللي هنا تحت هذا الدار كاين بترول. الله أكبر. حالة بترول في دارنا. قاتلو بترول ميسان. عرفتها عرفتها بترول. مريم مريم مش بيك بنتي انت راه جمعي بترول بترول يا جمعي، لازم نزغرت لازم نزغرت. تزغرتي انت يا كانك كعبه. بدر زعما بترول بترول هذاك. ايه هذيك يسموها الثروة، الدراهم، البترو دولار. ما تزيدليش. خويا بدر الدين نستعرف بيك، خويا بدر الدين نستعرف بيك خالو. Les affaires جبدهم تحت الارض ياه. هكذاك الناس تهضر مع خالها، باش تهضر بالظرافه، قول له من تحت الصاله. و c'est pas donné à tout le monde. شكون اللي يملك هاد الدار؟ بصحتكم. الله يسلمك. مريم مبروك عليكم الثروة. يسلمك بابا. جمعي مبروك علينا كامل، ترفهنا جمعي ترفهنا. Oui ما انا معاكم. ان شاء الله اذا بيدرو ما شتش الحقد. بدر الدين خويا كل ما كلت والو، كل كل. ماما خليه تكون الفرحة قطعت له l'appétit، انا وحده عبا كاني ناكل غير بالسيف. انا راني فاهمه، راهو يخمم على les projets بيدرو و c'est normal، بصح انا لا ديرو برايي عندي فكرة. واش تقولوا لو كان كي نبيعوا البترول نحلوا شركة تاع تاكسيات، نشريو حتى 1000 ولا 2000 طاكسي ونغليو الشربه على صحاب les clandestins. يرحم باباك الجمعية ريح في بلاصتك. هاد l'affaire familiale، زيتنا في دقيقنا. تماك راح دير متقبته. الجمعي ما تدخلش روحك عظم قيو. بدر الدين ويعرف دوك يقولنا واش راح نديرو بهذا البترول. ايه خويا بدر الدين، كش ما عندك فكرة تخمم فيها هكذا غير قول لنا عليها. ها شوفوا، الحل الوحيد باش نخرجوا من هذه الغرقه هو لازم نبيعوا الدار. نبيعوا الدار؟ انا bien ورانا الدار ما تنباعش. اسمح لي بيدرو. نبيعوها، عنده الحق. ايوا هذا رايي وراكم تعرفوه. بدر الدين اشرب حاجة من عندي. خالتك هاي تفريكونتي القهاوي. نقول لكم صح انا je suis pas d'accord تبيعوا الدار، شنو في علمكم؟ لا نبيعوا الدار ونشريو دار خير من هذه. ها نشريو قصر، واش رايكم؟ بدر الدين خويا انا راني معاك موافقة. انا ما خليكمش بيعوا الدار ومن بعد وين نرقد معايا؟ سهل وليدي، ترقد برا في الزنقة تولي ازدياف تما يضيعوا لي وليدي انا. نشرو دار خير من هذه 1000 مرة. ها فيها جنينة وفيها فواره و sept étages، كل واحد فيكم يدي étage. قول بيدرو راه يهضر ياه الدم يجبد. انا ست هنا وما نعرفش دار خير من دارنا. انا ثاني بنتي. نبيعوها والله ربي يربح، وانا راني راضي عليك دنيا واخره. امين امين. نبيعوها les enchères. اه وهذه واش معناتها هذه اللي قالها؟ ما فهمت والو انايا. هذه معناتها المزاد، يعني واحد متسومه والاخر يزيد، كيما في السوق تاع بني يزقن. انت وين تعرفي بني يزقن انت؟ وين تعرفي بني يزقن؟ رحنا رحله كي كنا نقرا في الجامعة. ابي لازم تزعف شنو يبيعوها صح. افرض وجودك ابي. انا مانيش موافق، مانيش موافق تبيعوا الدار هذه، مانيش موافق مانيش موافق مانيش موافق. علاش هكا؟ مريم وش بيه راجلك هذا؟ نسى روحو ها؟ فهي الحرب إذن. بابا دوك انت علاش كتقلق في روحك يا اخي؟ حبيتي يطلع لك السكر. السكر ولا البترول ساره؟ يماك يا الله الله، هي مع العديان. بابا واش من عديان انت؟ واش بيك هبلتي اخي؟ بيدرو خوها وتمتم يكلخلها. تسمى يا ريتا ضعفي صباحها هي. Normalement هنا وين تبان la psychologie اللي قراتها. بابا رانا معاك، هذه الدار تاع الجدود والدار تاع الجدود ما تتباع ما تتشرى. صح صح بنتي، دار تاع الجدود ما تنباع ما تشرى. بصح خالك او حاب يبيعها بشوية ملاير. تعرفوا واش قالوا شنو بابا؟ واش سامي انت دوكا وليت تفلسف ولا واش؟ وليت دير لي كيما رزقي. Justement هو اللي قال لي. واش قال لك رزقي؟ بالمال تستطيع أن تشتري السرير ولكن لا تستطيع أن تشتري النوم. عنده الحق، عنده الحق رزقي أخوك. شنو بابا؟ إيه شنو أخوك رزقي، كاع عندهم الحق. بصح إلا تبعنا عقلية خالك بيدرو يولي ما عندنا لا سرير لا رقاد. النوم بابا. النوم إيه النوم بنتي، النوم هو الرقاد. بابا ما تقلق روحك، ما تقول الحال صعيب. الله غالب بنتي، أنا مقلق ما قدرتش. والحال راهو صعيب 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 grave. سهل ان شاء الله با. عندي فكرة تجبد الغاز. Justement ال problème هذاك هو الغاز. Hello تفضلي. Bonsoir. Hello تفضلي. Bonsoir. مرحبا بكم، جوزوا جوزوا. ايه هادي ديك التنور 60,000 للكيلو. داركم ما بصح كي تشروها. جمعي ولو كان تقعد تحضر الجمعي ماشي خير. ها؟ نحضر الجنازة تاعي انايا. كي تشوفي الثياب راني مكسل لها بالكفن هكذا يا مريم. بيعوا الدار يعطيك صح. جمعي استنى الجمعي، على بالي دوك تحضر معنا وتشوف يبداو les enchères. ياك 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 مليح. كي يبداو les enchères يعجبك الحال جمعي، ريح. مليح. تما نجي نحضر انا نشوف داري كيفاش تنباع، ها دار الجمعي، دار مرت الجمعي. ما غطكش، ما غطكش الدار اللي تربيت فيها، الدار اللي تربوا فيها دراري، يعني حتبيعيها هكذا، ها لا رحمه لا شفقة هكذا مريم. عباك كي جبتي لي الدمعة، جبتي لي الدمعة، جبتيها لي مريم. انا ناكل حبه تمر تاليه في هاد الدار parce que حنا نبيعوها. حاط تشوف هدي الدقله للضياف، انت البلوط او في الكوزينة. يعطيك الصحة ابو علاء. مرحبا بك. السكر انا راني نشوف فيه راه normal، ما حب لا يطلع لا يهبط. راني نحس في روحي مليح وراني دايخ كيفاش راني نحس في روحي مليح. يعطيك الصحة يا مريم. جمعي علالي. بقى على خير. جمعي استنى جمعي. يا ربي. ديك صورة تاع العقول تاع الشنوا. دوري عليهم بالواحد، شوفي المشتريه هاو يعيط لك. روحي روحي روحي. الحم الحم هادي دقلة نور تاع بلادنا، شابه شابه شابه. هي بنينه بنينه. واه شوفي، قلت لك انا، قلت لك مقبله مليحة. سيداتي أوانسي سادتي، mesdames mesdemoiselles messieurs bonsoir، السلام عليكم. شكون نسيت؟ ladies gentlemen، السلام عليكم. واش راكم؟ هي هاو هي هاو. bon دوك نبداو المزيود تاع المزاد. المزاد راه ouvert، les enchères راهم مفتوحين. وكما على بالكم، هاد الدار اللي راهي للبيع تحتها فيها بحر تاع البترول، le pétrole. بصح يا جماعة نتفاهموا النفط. نعم النفط. بصح نتفاهموا، عندنا لغة واحدة اللي نتفاهموا بها، هي لغة الدولار. الدولار. صحيتو جبتها. ازرب رزقي خويا ازرب. ال jeton هذا راح. يسا ماما هاك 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 شتي رزقي. دوك روح هاك زوج يدي. ايوا يا جماعة يا جماعة يا جماعة يا مليار دينار. مليار دينار. يا الخاوه، علاه تخسرنا في النية؟ رانا في الدولار واش من دينار؟ قلنا لكم من قبل. ايه هيا خلاص هيا خلاص هيا هيا هيا. 3 milliards de dollars. 3 milliards de dollars يا جماعة، يعطيكم الصحة ما عندي في راسي. هيا هيا يا جماعة، شكون قال؟ شكون قال؟ 4 billion dollars. نعم. America likes this house. اي oui oui. واش قالت هذه؟ عطات 4 ملاير خالتي بوعلام في الدار. انا ما فهمتهاش واش هي تهضر، تقولشي ماهيش تهضر بالعربية. ايه لقيت ب4 ملاير راح نتغاشى. Four قالت four حتى انتوما fort، وانتوما ثاني تعجبونا. روكي، دالاس، رومبو، وكاين. هيا يا جماعة شكون قال؟ هيا الماريكان هنا، الماريكان قال. هيا شكون انتوما شكون؟ و وشو يقول؟ شو يقول؟ وشنو؟ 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 5 ملاير. 5 ملاير يا جماعة، 5 ملاير يا جماعة. ها هو الامريكان راكم بعاد، شنو يدوها لكم؟ بالعقل بالعقل. شوف كيفاش عمل ميراك، عجبني. ها يا خويا 5 ملاير، 5 ملاير يا جماعة. Qui dit mieux ما كاش 5 ملاير، 1، 5 ملاير، 2، 5 ملاير. ونص يا جماعة، ونص يا جماعة. موت موت موت، 5 ملاير ونص، 5 ملاير. بصح شكون هذا؟ شكون؟ ربي يخلص اللعب ساره، حبيبتك فاتيري معاهم، هي ثانية حبت تبيع الدار. خلاص بابا خلاص، ما تقلقش روحك، دوك نفروها ياك. صحة صحة. شد فاتيه، زعما صاحبتي الخداعه نقتلها. اللهم احفظني من شر أصدقائي، أما أعدائي فأنا أعرفهم. اخدم اخدم اخدم. هيا بكم تقصروا راح الحال. شيخ الشيخ جمعان مش بيعان الشريان. يا هلا يا هلا يا هلا. يا جماعة 5 ملاير ونص هذه. سمحونا نديروا 10 دقائق راحة، شربوا فيها شوية لاتاي وشوية على بالك شوية حلويات، البغرير les métros. هيا خالتي بوعلام، هيا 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 هيا، تفضلوا تفضلوا، ريحوا والله يطلع الميسايا. يعطيكم الصحة، لاباس. تفضل. ملاير و600، 5 مليار 600 ماركي، 5 ملاير و600 من عند خونا الشيخ. هيا هيا، شكون قال؟ 1، 5 ملاير و600، 2، 5 يا جماعة و700، 5 ملاير و700 يا جماعة. هذه هدرة زينة. 5.8 billion dollars. 5 و 5 ملاير و800 مليون. 5 ملاير و800 يا جماعة. امريكان هنا، امريكان مازلنا نحبوكم. شوفي مريم شحال عجبتني ديك الكورية، واش تقولي لو كان سمتوها بدر الدين؟ هيا هيا، شكون قال؟ شكون قال؟ شكون قال؟ 6 milliards de dollars. 6 مليار يا جماعة، 6 مليار. اوه تحلات تحلات. 6 شكون قال؟ شكون؟ 81美元. باش 81美元. قولي قولي، واش انا سمعت غير البا. يو 6 ايه تشي 7 7 8 ملاير. 8 يا جماعة، 8 8 ملاير يا جماعة. هاي هاي هيا الباتشي يا جماعة، الباتشي شكون قال؟ 1، الباتشي 2، 8. قول 100 مليار. خالتي بوعلام فرشتيني. وعلاش تحبي تفرشك تاني تمريم؟ خلي برك، ما كان له ما كان له. صاقات سارة، أنا شريت الدار ب 100 مليار. خالتي بوعلام الملاير يديروا الدوخه في الراس. مريم انا نسال النص. 100 مليار. قلت لك كي نبيعوا الدار ديروا الدراهم الدراهم. 100 مليار 2، 100 مليار 3، 1 2 3، viva l'Algérie. انتهى. سخرتو سخرتو. سارة يتخلطت هي بتزغريت. خلاص اتبعت 100 مليار للشيخ. الشيخ جمعان مش بيان. سخرتو سخرتو. الكورطة واجد. سخر كلش واجد، بقى غير الإبضاءات، هذا ما كان. ما في ليموزين؟ ما يخالف ما يخالف. يا هلا بشيخنا، شيخنا الكبير جمعان. الشيخ جمعان مش بيعان من آل شريان. آل شريان، بصح راك شيت كلش يا شيخ، والله راه ما خليت فينا قريب تشرينا حنايا. شيخ تسمى حنايا باش نفروها تمتم، ارواح غير السيني هنا برك، هذا ما كان، عطيلو هاك. الشيخ جمعان شريان شريان شريان، وانت ليش قلقان؟ ماشي مقلق، تسمى على بالك هذيك 100 مليار راح تعطوهم لنا، نديروا فيها عام باش نحسبوهم. تفضل تفضل يا شيخ. بعدين امضي بعدين. سارة وقيلا تلاقيتي محينك على بالك، راني حصلت، راني خايفة لا تخلص لي بالحبس، parce que l'huissier راهو هنايا. اجريوا ليا اجريوا ليا. أو هادي 20,000 شيخ. اعتبره عربون والباقي جاي، الباقي جاي زين. ربونه يسمى بقات لك 99 مليار و999 مليون و999 الف و998. قاد البلاحي الوهران. شكون؟ الشغال. البلاحي اشتريت الطيارة؟ واسمو شيخ بقالك شي صرف 100 مليار او 200 مليار. واه بسم الله. مبروكان مبروكان. أو هذا ماشي دولار هذا. عندنا في دولة جمعين في البورصة الجريال الاسترليني أغلى من دولار الأمريكي. زين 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 تاع الصح. هاك هاك صحيح تبالو يا هذا سمو شيخ معلم الكبير. البونكا راهي هنا هم les contrats عطيلو signer عطيلو. هاك vérifier قبل ماشي مشكل عطيلو signer هو برك. فيريفيان عيب دي مش مرجله، احنا صبيان. انت تفيريفيان انا بتاكد. واش يا شيخ واش تاكد؟ هنشوف. واش تشوف؟ عندك هنايا pétrole pur عسل حره. حسيب سعود هنا اخويا جبد الغاز. بلاحي روحي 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 انت وخير روحي. الشيخ جمعان زعلان. وعلاش؟ هذا لعب صبيان، هذا مو بترول، مي. هذا ماشي بترول، اي مالك غازوز. يا شيخ انا عندي ضمانات من عند ال expert تاع البترول، اسمح لي. وانا عندي ضمانات. قاضي البلاحي عنده لسان فصيح في القصائد والبترول. زين؟ شو يا جماعة c'est bon. بس بيدرو هاد القضية هادي ما يفريها غير l'expert. كاين كلش، هيدروجين، اكسجين والهيدرو بيكربونات والكبريت. قولهم قولهم. الهيدروجين والاكسجين يعني الماء. راني متأكد بالدليل العلمي، والماء ملوث. ها؟ معناتها واش كاين هنا كاع ماء؟ يا اخي كان مع الاول بترول انت قلت لنا. جاب لي ربي صار انشقاقات في الطبقات الأرضية. راح البترول وخدا في بلاصتو الماء، والماء ملوث. يعني تجيبوا الشيخ جمعان يشري ماء مملوء. شو هذا؟ مملون. هذوك شو يسموها هذه؟ هذه يسموها escroquerie professionnelle. انا اللي مباسيك. معليش معليش. في الحقيقة بيدرو ما كان دريان، هو صح كان شوية طمعان وقتلكم بالهفان. لكن قلب المؤمن ما يكون حقدان. صح، قلب المؤمن ما يكون حقدان. الله ينعلك يا ابليس. سمعتك على وجه الاشقاء. والشيخ جمعان ما يتاجر مع الصبيان. معناتها مش ريان. بيدرو اشرب قهوتك اللي فات مات، ما صرا والو. ما قدرتش. اشرب ما كان والو، واش بيك؟ choc خفيف هذا يا ويجوز، بيك سوايع باك ويجوز، غير اشرب. هيا الولاد، هيا خفوا رواحكم، هيا عندي خدمة انايا، عندي course المطار. اللي واحد خليجي. هيا وسام سامي، هيا هيا خويا ما عنديش الوقت. كان والو بيدرو، ما كان والو، normal. شداو تزولي كان قلت لك تطيح في ال moral روحك كذا. الجمعي حقه خلي لي مصروف القضيان خلاص. مازلنا ثاني في القضيان خلاص. ليك عندي يومين ملي سلعت، ولا كيف راكم تاكلوا بلاطاج؟ انا هكذا مانيش عارف راح نلحق انا هكذا. هات برك خلاص. كيف هات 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 puits pétrole انا ولا؟ شوفي بالك في ال chambre ولا salle de bain ولا الكوزينة زيدوا حفروا كاش ما تصيبوا. عرفتي كيفاش تصرفي. هيا شدي شدي، هيا بقاو على خير، هيا الولاد. استنى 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 شوف. شنو؟ ها ماما ميا.